في الفيديو ده بإذن الله هنتكلم عن أسئلة الأوتونوميك اللي ممكن تيجي في القاسي، وحطيت أسئلة كتيرة جدا للتمرين، فيها أسئلة cases applied وفيها أسئلة مباشرة بإذن الله تستفيدوا منها. أول سؤال effect of lesion at T6 thoracic segment رقم 6. عايزك تفتكر إن هو الأوريجين of السمباثيك ثوراكو لمبر، يبقى دي أول طريقة في التفكير. تاني نقطة، طب ده الأوريجين لأنهي نيرف؟ هو جريتر سبلانكنيك نيرف. لو ترجع للنظري هتلاقي ان الجريتر سبلانكنيك من تي 5 الى تي 9، ده مهم قوي. طيب تالت نقطة افكر فيها، هو النيرف ده سبلاينج مين؟ سبلاينج الفيسرا زي الاستمك والليفر والجول بلادر والسبلين والادرينال مضله، فهو عاوز مني الليجن. حصل قطع، يبقى اقول عكس الاكشنز اوف جريتر سبلانكنيك نيرف السمباثيك. يعني على الليفر مش هيحصل جلايكو جينوليسيس، ودي مهمه جدا، مش هيكسر جلايكوجين لجلوكوز. على السبلين هيقل الكونتراكشن اوف السبلين، فيقل الريد بلاد سيلز ريليزد منه، لان هو بيحوش الريد بلاد سيلز. على الجول بلادر مش هيقدر يعمل ريلاكسيشن للوول وكونتراكشن للسفنكتر، ونفس الكلام في الاستومك، يبقى عكس وظيفة السمباثيك. السؤال التاني، ازاي السمباثيك اكشن جنرالايزد، ازاي بيغذي اورجنز كتيره في وقت واحد؟ تعال افكرك، كان البري جانجليونيك قصير وادي الجانجليون، والبوست جانجليونيك طويل عشان يلحق يعمل دايفيرجنس. يبقى الاجابه اللي هقول له كده شورت بري جانجليونيك ولونج بوست جانجليونيك علشان يحصل دايفيرجنس التفرق. وتاني نقطة، وجود الادرينال مضلة، وده اللي بيطلع ادرينالين ونور ادرينالين، وده الاكشن اوف السمباثيك بيتم عن طريق النور ادرينالين. السؤال الثالث منشن. اول ما يقول لك منشن يبقى لازم تفكر في اسماء فقط من غير شرح. انا عايز الاورجنز supplied by sympathetic only، مش عايز معايا باراسمباثيك. يبقى افكر في 4 حاجات بحرف الاس. اول اس السكين، عليه السوات جلانز ما بيروح لهاش باراسمباثيك. تاني اس سكيليتال ماسل بلاد فيسلز. تالت اس سبلين. ورابع اس اللي هو سوبرا رينال او الادرينال مضله. الاربعه دول سمباثيك اونلي. ممكن تزود عليهم البيوبيلو دايليتور ماسل والفنتركل، لان الفيجاس does not supply الفنتركل، وقلنا في حاجه اسمها فيجال اسكيب. السؤال الرابع classify the ganglia according to function. انا طالب منك تحدد لي الجانجليا تبع وظيفتها، فانت هتيجي تقول لي ان انا عندي sympathetic جانجليا وبارا سمباثيك جانجليا. السمباثيك انا عايز اسميهم اللي هو lateral وكو lateral، والجانجليا اوف ادرينال مضله اللي هي موديفايد جانجليون. والباراسمباثيك هو التيرمينال جانجليا.
في الكتاب كان قايل ان الكولاترال فيها سمباثيك وبارا سمباثيك بس مينلي سمباثيك. السؤال الخامس، قارن بين السمباثيك والبارا سمباثيك فانكشن على السبلين. السؤال ده فيه تكه، لان السبلين بيبقى سبلايد بالسمباثيك فقط، بيعمل له كونتراكشن علشان سكويز السبلين ويخرج منه الريد بلاد سيلز to carry oxygen to the tissues. اما البارا سمباثيك هنحط عليه علامه اكس، ان هو does not innervate السبلين، ما بيغذيهوش وما بيوصلهوش اساسا. السؤال السادس، احمد had difficulty in breathing، صعوبة في التنفس. عملنا له اشعة اكس راي، لقينا البرونكاي ضيقة. طالب مني سؤالين، منشن اسم الريسبتور ايه؟ اقول له على طول بيتا 2. البيتا 2 ريسبتور موجودة في اي سموث ماسل، من ضمنها البرونكاي، ما اقدرش اتحكم فيها. which transmitter should be activated؟ انا عايز اوسع البرونكاي، عشان كده هدي دواء يشتغل زي الادرينالين، لان الادرينالين ليه افينيتي عاليه جدا ان يمسك في البيتا 2 ريسبتور ويعمل لها انهيبيشن، يعني معناها البرونكاي هتوسع لان موجود على السيرفس بيتا 2. السؤال السابع، وات از فيجال تون؟ خلي بالكم ان كلمة تون معناها شغال طول الوقت، فانت هتقول ان الفيجاس all the time، ودي كلمة تون، decrease الهارت ريت وده اختصارها من 110 الى 70 بيت بير مينت، وده مهم قوي نكون عارفينه. طب regarding adrenal medulla، طالب منك 3 اسئله. الريسبتور ايه؟ الادرينال ميدالا ده موديفايد جانجليون، مادام جانجليون يبقى اكيد الريسبتور اللي موجود فيها نيكوتينيك مش ماسكارينيك، خلي بالك. وطبعا بيبقى داخل فيها بري جانجليونيك، ده بيطلع الاسيتايل كولين. كيميكال ترانسميتر هو الاسيتايل كولين. هاو كان it be removed؟ ازاي نتخلص من الاسيتايل كولين؟ يبقى بالكولين استيريز انزيم، نكسره. خلي بالك الكولين استيريز كان ليه نوعين، نوع اسمه ترو ونوع اسمه سودو. الترو بيكسر سبيسيفيك بوند، والسودو يكسر اي بوند بين الاسيتايل والكولين. السودو موجود في البلازما. What is the difference بين كلمتين اينوتروبيك وكرونوتروبيك ستيت؟ اينو معناها الفورس اوف كونتراكشن، قوة الكونتراكشن، والكرونو معناها تايم، هو الهارت ريت. وعشان كده السمباثيك كان بيزود الفورس اوف كونتراكشن بوزيتيف ويزود الهارت ريت بوزيتيف، اما البارا سمباثيك كان بيقلل الاثنين، فبنسميها نيجاتيف اينوتروبيك اند نيجاتيف كرونوتروبيك ستيت. السؤال العاشر، وات از هورنر سيندروم؟ ده سؤال مباشر، المطلوب منك ان انت تحدد السبب وتحدد الافكتس بتاعته. فالكوز هتقول لي ليجن في السيرفايكال سمباثيك تشين اون وان سايد. مهم جدا في الاجابه الوان سايد دي حصل على ناحيه واحده. طب ايه الافكتس بتاعتك؟ هتقول لي 4 كلمات، توزس دروب اوف ابر ايليد، مايوزس بيوبيلو كونستريكشن، و اينوفسالموس العين تدخل لجوه، وبعد كده 4 هتقول ان هايدروزس فقدان الاسوات على ناحيه واحده.
السؤال ال11 منشن اماكن السمباثيك كولينرجيك. كلنا عارفين ان السمباثيك دايما بيشتغل بالنور ادرينالين، يطلع اسيتايل كولين فين؟ في السويت جلانس عشان يزود السكريشن. ورقم 2 على البلاد فيسلز بتاعت حاجتين، الكوروناري والسكيليتال ماسل بلاد فيسلز. السؤال ال12 قارن بين complementary وcooperative effect sympathetic وباراسمباثيك. كلمة complementary معناها ان السمباثيك والبارا سمباثيك بيعملوا similar effects على السليفري جلانز. افكرك السمباثيك كان بيزود الانزيمز، اما البارا سمباثيك كان بيزود الووتري سكريشن اوف السلايفا، والاتنين زائد بعض يعملوا تكوين السلايفا. لكن كو اوبراتيف معناها، ودي بندور عليها في الاجابه، different effects علشان يقووا شغل بعض. ازاي different ويقووا synergistic؟ ازاي؟ اقول لك البارا سمباثيك كان بيعمل فازو دايلاتيشن للميل جينيتال اورجان، وكان بيعمل ايركشن في البدايه. اما السمباثيك كان بيختم الانتركورس بفازو كونستريكشن علشان ينهي ويعمل ايجاكيوليشن ويخرج السيمن. ايوه الاتنين عكس بعض، فازو دايلاتيشن وفازو كونستريكشن، ولكن في النهايه لازم يشتغل البارا والسمباثيك على السكشوال اورجان عشان نعمل سينرجستيك اكشن. السؤال ال13 effects of lesion at lumbar segment من 1 ل 3. اول ما تلاقي lumbar segment هتفكر طبعا في sympathetic، وبالاخص sympathetic supplying البلفس اللي هو lesser splanchnic nerve. طبعا lesser لان هو supply organs اقل موجوده، اللي هو الريكتم، urinary bladder، sex organs. يبقى انا يهمني هل يا ترى هيحصل ejaculation؟ لا، loss of ejaculation. الطبيعي اللي المفروض سمباثيك بيعمله ما بقاش بيحصل. كمان سمباثيك كان ستوب او انهبت الميكتوريشن، هيحصل العكس، وانهبت ديفيكيشن هيحصل العكس. السؤال ال14 احمد اشتكى كومبلينت من ماسل ويكنس. عايز الريسبتور افكتد اسمه ايه؟ كلنا عارفين ده النيرف، واللي تحت ده الماسل، والمفروض ان فيه نيكوتينيك ريسبتور موجوده في الموتور اند بليت. يبقى الريسبتور افكتد نيكوتينيك. اوعى تتلخبط وتقول ماسكارينيك، لا. منشن الدراج، قول لي اسم الدواء اللي سبب ضعف العضلات. مادام النيكوتينيك ريسبتور اللي هنا مش شغال، يبقى عندي مشكلتين، يا اما نيكوتين لارج دوز بكميات كبيره قفل النيكوتينيك ريسبتور، او الكوراري. طب ايه العلاج؟ ايه التريتمنت؟ ادي دواء يشتغل زي الاسيتايل كولين، كنا بنسميها في النظري اسيتايل كولين لايك دراج، اللي كان اسمه بارا سيمباسو مايميتكس، حاجه تشتغل زي الاسيتايل كولين. عندك بايلو كاربين، فايزوستجمين، نيوستجمين، اي حاجه من دول صح. 15 محمود جه العياده بيشتكي cannot micturate easily. طبعا الميكتوريشن بتحصل during rest، ودي وظيفه البارا سمباثيك. عشان تفكر صح، ملوش السمباثيك علاقه بالموضوع. طالب مني 3 اسئله. ترانسميتر المسؤول كان مين؟ اسيتايل كولين.
ده المين ترانسميتر اوف بارا سيمباثيك. طيب الريسبتور اللي لازم يبقى اكتيفيتد، افكر في ماسكارينيك ريسبتور وليس نيكوتينيك، لان الماسكارينيك موجود على الاورجن وبالاخص M2 و4. How can micturition occurs normally؟ تجاوبها عادي من النظري. contraction للوول وريلاكسيشن للانترنال يوريثرال اسفنكتر. عايزك تفتكر ان الانترنال هي ان فولانتري، اوعى تتلخبط وتقول غير كده، لان انا بتكلم على اوتونوميك. ملاحظين من الاسئله بنربط دايما الترانسميتر بالريسبتور بالفسيولوجيكال اكشن. السؤال ال16 قبل العمليات patient is given a certain drug. ادينا العيان دواء معين ما قلناش على اسمه يسبب تاكي كارديا. قبل ما تكمل قرايه السؤال، تاكي كارديا دي وظيفه السمباثيك، انك بتزود الهارت ريت، بزود ضربات القلب. طب مين هو الدواء ده؟ اكيد الدواء منع شغل البارا سمباثيك، يبقى الاجابه اتروبين، لان الاتروبين ده بيتنافس مع الاسيتايل كولين على الماسكارينيك ريسبتور، بيمنع ان هو يمسك، وبالتالي مش هيشتغل الاسيتايل كولين فيشتغل السمباثيك. فالميكانيزم هتقول لي ماسكارينيك بلوكر، بلوك ذا اكشن اوف اسيتايل كولين اون ذا ماسكارينيك ريسبتور على الهارت. طالب مني في السؤال الاخير استخدامات اخرى لهذا الدواء. افتكر من النظري الاتروبين يستخدم في علاج تريت الكوليك، المغص، لان المغص كونتراكشنز زياده في الجي اي تي، ده وظيفه البارا سيمباثيك وهو بيمنع شغله. تاني حاجه يستخدم كمان فندس اكزامينيشن، وقلناها في شرح النظري ان هو بيوسع البيوبل ويمنع الاكشن اوف اسيتايل كولين على البيوبل عشان اقدر اشوف الريتنا. 17 كان فيجاس ليجن، لو قطعت الفيجاس يوقف الميكتوريشن ولا لا؟ اقول له لا. ليه؟ لان الفيجاس does not supply the urinary bladder. اللي بيشغل اليورينري بلادر عشان اعمل ميكتوريشن هو البلفيك نيرف، وانا ما قطعتوش، وده مهم قوي. 18 what is irreversible anticholine esterase؟ معناها ايه؟ معناها ان هو prevent، هيمنع البريك داون of acetylcholine all the time. همنع الاسيتايل كولين انه يتكسر تماما. طب انا عايز امثله لده، هما 2 examples. insecticides، المبيدات الحشريه، مكتوبه في الكتاب بارا سايون. ورقم 2 هو وور جازس، غازات الحروب، داي ايزوبروبايل فلورو فوسفات. سؤال 19 what is nicotinic receptor؟ في الأسئلة لازم يجيب لك جزء منها definition. يعني ايه نيكوتينيك؟ يعني receptor sensitive to nicotine as if it is acetylcholine. يعني هو بيمسك في النيكوتين كأنه بيمسك في اسيتايل كولين بالظبط، عشان كده سميت الريسبتور على اسمه. منشن تايبس، التايبس حاجتين ان وان ام، ما بين النيرف والنيرف او النيرف والمصل. طب ايه الاستراكشر؟ اتفقنا ان هو ليجند جيتد، بيمسك في كيميكال ترانسميتر، والاستراكشر الداخلي للريسبتور بيبقى جواه فولتج جيتد صوديوم تشانلز
ويسمح بدخول الايونات ايونوتروبيك، ودي مهمة جدا. What is the importance؟ ايه اهمية السمباثيك تون؟ سمباثيك تون بيعمل mild فازو كونستريكشن، بيضيق البلاد فيسلز سنه، لا يضيقها قوي ولا يوسعها قوي، علشان ينظم البلاد بريشر اللي هو البي بي عند الافريج 120 على 80. ده السمباثيك تون شغال طول الوقت. سؤال 21 كيس صغيره علشان نطبق كلينيكال على الاوتونوميك. هالة اشتكت من صداع هيدك، عملنا لها بلاد بريشر اكزامينيشن، قسنا لها ضغط الدم، طلع 160 على 110. كتبت لك بين قوسين النورمال كافريج 120 80، معنى كده ان ضغطها عالي. which receptor should be blocked and why؟ خلي بالك ده الهارت بتاعنا، الهارت عليه ريسبتور هنا هو بيتا 1. الريسبتور ده لو اشتغل ده اكسايتاتوري، هيخلي الوول اوف ذا هارت يزود الكونتراكتيليتي ويضخ دم اكتر فين؟ في الاورطه اللي احنا رسمينها دلوقتي، ويزيد البريشر اكتر واكتر. عشان كده بالنسبه لهالة لازم نوقف البيتا 1 ريسبتور اللي على السيرفس او الوول اوف ذا هارت. ليه؟ تو ديكريز، اقلل كونتراكتيليتي، decrease the blood pumped from the ventricle to aorta. لاحظ دايما في كيسز الاوتونوميك القصيره، وده الهدف من الفيديو، بنربط بين مكان الريسبتور والفانكشن بتاعته وكلينيكال كيس. طب which drug should be given؟ يعني ايه الدواء اللي انا اديه اللي يقفل البيتا 1 ريسبتور؟ دواء اسمه بروبرانولول، او الاسم التجاري بتاعه اندرال، عشان لما تروح الصيدليه تقول له انا عايز اندرال، بيتباع بالاسم ده، وده بيعالج ضغط الدم العالي. سؤال 22 What is muscarinic receptor؟ برضه definition زي السؤال اللي فات، هتقول receptor sensitive to الماسكارين as if it is acetylcholine، بيمسكوا في بعض زي الاستايلكولين بالظبط. طب ايه الاستراكشر؟ سيربنتاين ريسبتور ترانسفيرس او ترافيرس الممبرين 7 تايمز. طب ازاي يبقى ستيميوليتد؟ بالاسيتايلكولين والماسكارين. ايه الفرق بين نقطع النيرف للسكيليتال ماسل او اقطع النيرف سبلاي تو ذا هارت؟ طبعا السؤال هو المقارنه بين سوماتيك واوتونوميك. لو قطعت السوماتيك نيرف خلي بالك ده اوبريتور، ده اللي بيشغل المصل، من غيره مفيش كونتراكشن، يبقى انا فقدت الاوبريتور فانكشن. اما النيرف سبلاي للهارت انا فقدت الريجيوليتور فانكشن. الهارت شغال لوحده، عايز سمباثيك او باراسمباثيك يسرع او يبطأ، ولكن الهارت في بيس ميكر. اما السوماتيك هو اوبريتور، من غيره ما يشتغلش السكيليتال ماسل. خلي بالك ممكن السؤال يجي لك عادي قارن بين سوماتيك واوتونوميك من حيث الاوريجين، من حيث الفانكشن، الكلام ده موجود في الكتاب، من حيث الكيميكال ترانسميتر. طبعا لو اوريجين السوماتيك anterior هورن سيل والاوتونوميك lateral هورن سيل. الكيميكال ترانسميتر السوماتيك 1، الاوتونوميك 2. هنا محتاج جانجليا في الاوتونوميك، السوماتيك مش محتاج جانجليا. فالصيغه ممكن تيجي بكذا طريقه، برضو نيكوتينيك وماسكارينيك. ممكن اقول لك قارن بينهم من حيث السايت، الاستراكشر،
stimulated by blocked by، كأنه مقارنة عادية، أو أجيبها لك في شكل كيس، ودي موجودة في بلاي ليست فيديوهات كيسز فيرست يير نيو سيستم. فعندنا كذا طريقة، زي برضو الاوريجين والريلي اوف سيمباثيك، يا اما اجيبها لك مباشرة يا اما اجيبها لك ليجن. يعني اقول لك ايه فايدة الجريتر سبلانكنيك نيرف ايه، او اتقطع الثوراسيك سيجمنت من 5 ل9. طب ما ده الاوريجين اوف جريتر سبلانكنيك. الهورنر اجيبها لك مباشرة، او اقول لك اتقطع الاوريجين اللي هو الابر 2 ثوراسيك، او اتقطع او باظ الريلي اللي هي سيرفايكال سيمباثيك تشين، او الكنترول مش شغال من الهايبوثالاموس. فكلها صيغ مختلفة بإجابة واحدة. 24 أميرة شمت انسكتيسايد مبيدات حشرية وهي بترش الجنينة عندها، الهارت ريت قل جدا ب 40 بيت بير مينت، الطبيعي من 60 إلى 90، لأن انتوا لسه ما أخدتوش كارديو فاسكولر. فالنورمال هارت ريت هي بقت قليلة قوي، بقى عندها برادي كارديا، ضربات القلب قلت. طالب منك السبب. الإجابة النموذجية insecticide is irreversible anti كولين استريز، هيمنع تكسير الاسيتايل كولين للأبد، فيزيد الاسيتايل كولين ويزيد الباراسيمباثيك اكشن. الفيجال تون اللي كان بيقلل الهارت ريت من 110 الى 70، لا احنا هننزل عن 70 بيت، لان الاسيتايل كولين لا بنعمل له ري ابتيك ولا بنكسره بالكولين استريز، فالاكشن بتاعه يتزايد جدا. mention two other problems. انا عايز مشكلتين اميرة هتواجههم في الحالة دي، كأني بقول لك مشاكل زيادة الاسيتايل كولين. اسيتايل كولين في الطبيعي يضيق البرونكاي مايلد، هنا هيضيقوا قوي، برونكاي تضيق، اميرة مش هتعرف تاخد نفسها، يبقى difficulty in breathing. الباراسيمباثيك في الطبيعي بيزود البرونكيال سكريشن، هنا هيزيد جدا، يحصل لها سافوكيشن، تتخنق. في الطبيعي الاسيتايل كولين بيزود الانتستينال موتيليتي، حركة المعدة والامعاء، هنا هيجي لها دايريا، اسهال، من كتر ما فيه موتيليتي زيادة. اسيتايل كولين بيزيد، لا قادرين نكسره ولا قادرين نرجعه مرة تانية في الفيسيكل. اخر جزئية عايز اقولها في فيديو الاسي، خلي بالك اي بري جانجليونيك سواء سيمباثيك او بارا سيمباثيك بيشتغل بالاسيتايل كولين، لان الريسبتور اللي في الجانجليا نيكوتينيك ريسبتورز. مهم جدا تراجع جدول المقارنة بين النيكوتينيك والماسكارينيك وبين الالفا والبيتا، اماكن كل ريسبتور مهمة جدا، من خلالها بنحدد الفانكشن ومن خلالها نحدد الليجن. يعني مثلا اقول لك الفا 1 بلوك يعمل ايه على البلاد فيسلز؟ انت عارف انه فازو كونستريكشن، لو قفلناه فازو دايلاتيشن والضغط يقل. الفا 1 بلوك يعمل ايه على السبلين فانكشن؟ طب ما هو على السبلين وبيعمل كونتراكشن، يبقى مفيش كونتراكشن، مش هيخرج الريد بلاد سيلز من مخزن السبلين. الالفا 2 ريسبتور بري ساينابتيك ينظم النور ادرينالين ريليز، اوتو ريجولاتوري انهبيشن ينظم، وده مهم جدا. دايما التكة عندنا
هو الريسبتور فين، بيعمل ايه. طيب قفلناه لان احنا بنعمل كلينيكال ابلايد في النظام الجديد. او تعرف الاوريجين والريلاي واقول لك ليجن في واحده فيهم وتكون حافظهم كويس، ومن خلالها تقدر تستنتج. يعني كلنا عارفين upper 2 thoracic الاوريجين اوف sympathetic supply to head and neck. upper 4 thoracic يبقى كارديو بالمونري. تي 5 لتي 9 جريتر سبلانكنيك. 10 تي 10 لتي 12 يبقى اسمها لور او سمولر سبلانكنيك. لمبر من 1 ل 3 تبقى ليسر سبلانكنيك نيرف. وبالتوفيق للجميع.